ابو احمد، مساء الخير. شوف، اريدك تختار حقيقة لو تحدي. انا دائما تحدي. تحدي، okay. سمعني او غني لي اكبر عدد ممكن من الامثال العراقيه، يا اكثر اغاني كلها امثال ما شاء الله. اقول: والعشرة ما تهون الا على ابن الحرام يا طير. اي والله، اكو بعد عندك؟ لازم لازم اكو بعد. اللي يجي من ايده عسى الله يزيده. زين، انا تعب كل من نظر للنجم البعيد. لا، انا هيك اريد اقول، لا، اريد اختار انا حقيقة هيك من عندي. شنو الشيء اللي تسويه غصب بسبب الشهره؟ يعني بسبب الشهرة تسويه. تسويه غصب؟ اي، لانه هاي شهره. حب الناس. حب الناس هو غصب؟ اي، لا، مو غصب، لا، حب الناس، حب الناس هو اهم شيء. يغصبك انك لا، لازم تحبهم لان دول محبينك. كبير يا ابو حمودي، كبير من قلبك، تسلم.